تقدم لكم اي تيك باش تقعدوا ديما على باج ما تفلتوا حتى نوفوتي تكنولوجيك وتكتشفوا لي ميور اكسبيريونس ديجيتال. معاك في التكنولوجيا، معاك في اللي تحبوه. اهلا وسهلا بكم على قناه الحوار التونسي في موعد جديد مع اي تيك. مرحبا بكل واحد يحب ياخذ فكره على جديد الاخبار بالنسبه للتكنولوجيا في تونس والعالم. باش نبداو مع السوشيال ميديا كلوب في تونس، والكلوب اللي تكون من سنوات ويتلهب كل ما هو عنده علاقه بالسوشيال ميديا في تونس. نهار السبت اللي فات كان موعد مع السوشيال ميديا كلوب في اليو ال تي، وين صارت فورماسيون على سناب شات وانستغرام، وخاصه استعمال لي دو ريزو سوسيو هذوما بالنسبه للشركات وبالنسبه للي بروفيسيونيل. جو حلو ياسر في عشويه كانت مميزه بالنسبه للناس اللي حضروا في اليو ال تي. كنا حاضرين حتى نحن في الموعد هذايا كيفاش كانت الاجواء في الفورماسيون تاع السوشيال ميديا كلوب. تابعوا معنا الروبورتاج هذايا. هو واحد من ابرز الكلوب في تونس. السوشيال ميديا كلوب معروف من سنوات بانه الكلوب اللي يلم المغرومين بالسوشيال ميديا في تونس، ونجح انه يكون حاضر في بلادنا من شمالها لجنوبها ومن شرقها لغربها. Un club qui fait partie d'un réseau international qui compte plus de 400 villes autour du monde. Notre club il a été lancé en 2013 dans le but de promouvoir les bonnes pratiques des réseaux sociaux à travers des rencontres, des ateliers. كيما الاتولي تاع اليوم. الاتولي نتاع اليوم هو اتولي صار نهار السبت اللي فات في اليونيفرسيتي ليبر دو تونس يو ال تي، الاتولي المخصص لاستعمالات انستغرام وسناب شات في الخدمه. ليفينمون هذا اتطرق للي دو ريزو سوسيو هذوما اللي يرتكزوا اساسا على الصوره. الفرصه كانت سانحه للحاضرين باش ياخذوا فكره على لي زيفولوسيون تاع انستغرام وسناب شات، وخاصه اهميه استعمالهم وقت اللي نخدموا على ديجيتال في اطار اون استراتيجي سوشيال ميديا. مجموعه من لي فورماتور كانوا حاضرين في ليفينمون هذا، مختصين في التصوير لكن زاد مختصين في الديجيتال ويخدموا على لي ميديا سوسيو. اليوم جيت على l'invitation تاع السوشيال ميديا كلوب تونيزي اللي هو il fait beaucoup d'événements pour médiatiser et vulgariser les réseaux sociaux auprès des jeunes. Alors aujourd'hui l'atelier qu'a choisi le social media club tourne autour de Snapchat et Instagram. اليوم حكيت على Snapchat qui est un réseau très tendance. Snapchat, c'est 400 millions de snaps par jour, c'est plus de 100 millions d'utilisateurs par jour, ce qui est énorme. Ce qu'a fait Snapchat في عام تويتر عملوا في 4 سنين. Snapchat, c'est un réseau utilisé surtout par les jeunes qui ont 13-25 ans. Donc c'est un réseau qu'aiment les jeunes, où ils partagent leur expérience en toute intimité. Il faut dire que Snapchat, c'est un réseau très tendance في العالم. Il monte en puissance. Alors Snapchat, en chiffres, c'est 400 millions de snaps par jour. On compte plus de 100 millions d'utilisateurs de Snapchat في العالم. Snapchat يستعملوا أكثر les jeunes. نلقاو les 13-25 ans يستعملوا أكثر Snapchat. Où 70% de femmes utilisent ce réseau. Alors ce réseau, il est préféré par les jeunes parce qu'ils peuvent partager leur expérience en toute intimité. Story, elle disparaît après 24 heures, donc ça leur donne plus de liberté à communiquer sur ce réseau-là. Les marques Twins Amazel ou عملوش des opérations à la Snapchat, mais ça va venir vu que l'audience ماشية وتكبر. Donc تكبر أكثر l'audience, les marques certainement vont utiliser ce réseau-là. Alors, اليوم علاش حكينا على سناب شات وعلى لي براتيك دي مارك. أول حاجة باش لي جون اللي هما لهنا اللي هما دي futurs cadres dans des entreprises quand ils vont être en poste, ils vont faire leurs recommandations stratégiques. يعرفوا déjà Snapchat, يعرفوا c'est quoi les best practices في Snapchat. Ils sont sensibilisés sur ce réseau-là, Snapchat et Instagram aussi. Donc c'est important pour ces jeunes-là de savoir comment ça marche dans le monde, de savoir les best practices, parce que eux, ce sont les cadres de demain et c'est maintenant qu'il faut les former. اليوم انستغرام وسناب شات غدوه شنو ينجم يكون من عند السوشيال ميديا كلوب. السوشيال ميديا كلوب اللي حط على عاتقه مهمه تبسيط كل التكنيك اللي تخص لي ميديا سوسيو وتقديمهم كوسيله باش نطوروا الخدمه نتاعنا او باش نطوروا حضورنا على لي ريزو سوسيو في تونس، في عالم يعتمد اليوم بصفه كبيره على الديجيتال. على ذكر انستغرام مازلنا باش نكملوا مع الريزو سوسيال هذه، لكن في محطه واحده اخرى في اي تيك. هذه وقفه جديده مع تيك نيوز.
مرة أخرى تظهر معلومات جديدة على عودة موتورولا لتونس. موتورولا واللي من جانفي 2014 ولات تابعة للونوفو ولات تحمل الاسم التجاري موتو. آخر الأخبار تأكد اللي موتو باش ترجع لتونس انطلاقا من نصف ديسمبر. الدات ما تمش تحديدها لكن ما هيش باش تفوت أول شهر جانفي الجاي. موتورولا باش تركز أساسا على الموتو زد اللي باش يخرج في الأسابيع الجاية، وهكايا السمارت فون هذا اللي مازال اون هومولوغاسيون في السيرت باش يكون أول سمارت فون موديولير بالطريقة متاع البروجي ارا متاع جوجل يتم إطلاقه في تونس. انستغرام يزيد يطور اكثر الخدمات نتاعو. الريزو سوسيال نتاع فيسبوك عمل ميزاجور ولا يسمح بانك تبعث دي ميساج افيمير يا اما تصور او فيديو عندهم ديوري محدوده قبل ما يتفسخوا، نفس البرانسيب نتاع سناب شات. لكن الخطوه الجايه من انستغرام باش تكون الاهم، بما انه الريزو سوسيال هذا اللي فات ال 400 مليون مستعمل يوميا في العالم ناوي انه يطلق خدمه جديده نتاع لايف ستريمينج على غرار فيسبوك. الايامات الجايه انستغرام باش يولي عمل ياسر على اللايف فيديو عن طريق لابليكاسيون انستغرام بيدها. الشيء هذا كان ذكره واكد عليه من قبل المدير متاع انستغرام. سامسونج حكيت رسميا على الصفقة متاعها اللي أتمتها الجمعة اللي فاتت بشراء الجروب أرمان. نذكركم أنه الجروب هذايا فيه برشا شركات كيما جي بي ال ولا أرمان كاردون وإلا شتودر وغيرهم. سامسونج أكدت أنها باش تستفيد بصفة كلية من الخبرات متاع الجروب هذايا ابتداء من 2018 في الجام اس. هذا ما يأكد أنه التكنولوجيات متاع أرمان باش نلقاهم في الجالكسي اس 9 مش في الجالكسي اس 8 اللي باش يظهر بعد بأشهر يمكن ياسر في فيفري 2017. إذا كان المحللين اليوم مركزين على الإكران تاع الآيفون ويقولوا إنه الآيفون الجاي باش يكون الإكران تاعو أوليد باش تصنعوا شركة شارب، فإنه آخر الاستنتاجات متاع المحللين والمهتمين بشركة أبل يأكدوا إنه الظهر متاع الآيفون الجاي باش يكون ظهر باللار. علاش؟ على خاطر أبل ماشية أكثر نحو الرشارج سون فيل بالنسبة للآيفون الجاي. شكرا لكم على حسن المتابعة. نتقابلوا معكم إن شاء الله نهار السبت أخبار تكنولوجية جديدة كالعادة تلقاو على قناة الحوار التونسي. خليكم توا مع دقيقة أورانج. تحيات محمد علي السويسي، في الأمان. أورانج والبريد التونسي يقدموا لك خدمة موبي ماني الجديدة اللي تخليك تربح برشا وقت وتقضي قضيتك من بلاصتك ومن تليفونك من غير تعب. اليوم مع خدمة موبي ماني تنجم تشارجي تليفونك، تخلص فاتورة أورانج موبيل وانترنت، فاتورة الماء، الضوء والتليفون، وزيد تنجم تبعث فلوس بكل سهولة من الكارت إيدينار سمارت للكارت إيدينار سمارت، وتخلص في منداتك البورص، الموندا مينوت، موندا انترناسيونال، وجديد زادة الكنام، السي ان اس اس والسي ان ار بي اس. وهكا تولي تقضي قضيتك الكل 24/24 و 7/7 من غير ما تستنى. وباش تشغل الخدمة من تليفونك يكفي باش يكون عندك كارت إيدينار سمارت متاع البريد التونسي وتضغط على نجمة 119 دياز وتتبع الإرشادات. أهلا يعنى في تونس. شو فكرة على شو فما جديد تو الذبان هذي يتعدى قدامي شو نعمل على أهم حيط. أورانج تقدم لكم اي تيك باش تقعدوا ديما على باج ما تفلتوا حتى نوفوتي تكنولوجيك وتكتشفوا لي ميور اكسبيريونس ديجيتال. معاك في التكنولوجيا، معاك في اللي تحبوا.